صافي égal plus l'infini علاش حيت plus l'infini fois plus l'infini ما عندناش forme indéterminée car lim x tend vers plus كيف lim ديال x tend vers 0 plus ديال x ln x هي 0 ياك هادشي الا كان لا ولا فيني ولا فيني لا هادشي لا هادشي في 0 بلس ولكن في الانفيني هو الانفيني صافي limite plus l'infini pardon شنو هي هادشي l'exercice 3 série 7 on a la limite quand x tend vers plus l'infini f de x sur x égale lim x tend vers plus l'infini هادشي دابا جات فكرينا فشي حاجه اللي فينا حتى حنا فينا شوفي عافاك شوف معنا هنا سور اكس عافاكم بغي يمشي هاد اكس هذا مع هاد اكس اش بيبقى لنا هي لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني اكس ln اكس بلس 1 اللي هي بلس لانفيني صافي كار نفس لا جوستيفيكاسيون دابا غادي نديرو لانتربريتاسيون جيومتريك on a limite quand x tend vers plus l'infini f de x égale plus l'infini et limite quand x tend vers plus l'infini f de x sur x égale à plus l'infini. Alors CF admet une branche parabolique de direction max l'axe désordonné de direction l'axe l'infini ou l'infini désordonné نعرفوا الفرق ديال لي زابسيس و لي زوردوني لا l'infini الخمسه تاع نومبر زيرو ماشي نومبر زيرو l'axe désordonné الا كان نومبر هذيك لا دغوات لا الا كان نومبر خصك تحسب اف دو اكس موان داك النومبر تقدر تحسب اوبليك ولا شي حاجه au voisinage de plus l'infini. هنا عاوتاني نقدروا نحسبوا لا ليميت ديال x tend vers 0 plus ما طلبوش منا قال لك 4 montrer que f' de x montrons que طلب حنا خصنا نوصلوا لهادي f' de x égale خاصك حنا مطلين لا ما مطلين والو x 2 ln x plus 3 صافي غير طلب انا نفس الخدمه غادي نعاودوها هاد صافي هادشي علاش خصنا نوصلوا دونك خصنا نبداو ب f de x اللي هي اش x au carré ln x plus 1 وندير لها بريم شحال ما تيقول لي نفس الهضره ما عطيني والو تعرف واش لا حيت داكشي حيت انا عرفت كيفاش مقاد هادشي عرفت كيف مقادو عندنا قلناش هذا سي ان برودوي فهمنا هذا سي ان برودوي اش خصنا نديرو بعثنا بلوس اش نبسطو المقام فينا والو كاينش كاسر بنعاود هادي دو فوا نديرو بريم فوالا ln x plus 1 x au carré ln x plus 1 صافي بندير هادي بريم وندير الاخرى بريم بطاطسنا هي شحال هي 2 x واي شوفي هنا 2 x ln x plus 1 plus x au carré sur x لا خص يبقاو الاقواس هنا خصهم يبقاو اذا ما خديتش الاقواس مشكله خطا صافي بطاطسنا هي شحال هي 2 x ln x plus 2 x plus 1 plus x اختزلت هذا مع هذا ونعمل باكس الا بغيت ولا ندير الطريقه اللي درتي حتى هي راه مزيانه 2 x ln x هذه زدنا اطاب اخرى ولكن مزيانه مفهومه لكلشي بلس x هذه شحال هي 3 3 x باش تبان استاذ لا ممكن نديرها بلا هكا انا ما عنديش مشكل بحال لا اكو احسن انا بالنسبه لي اكو احسن هي هذيك اكو احسن نعملو اهلا لكم نتوما باش تبان عارفهم كاملين وحنا وصلنا للريزولطا اللي بغينا مورا قال لك اي دوني لو طابلو دو فارياسيون دو اف دونك خصنا نديرو الطابلو دو سين ديال اف بريم دو اكس اون اكس كبر من الزيرو ياك كيلكو سوا اكس ابارتيان 0 بلس لانفيني اكس كبر من اكس مالو كبر من الزيرو بيسولكم واش 2 ln دو اكس بلس 3 بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا اش شنو هي السؤال خليك انتبه معنا واش 2 ln x plus 3 بوزيتيف علاش حيت ln ديما بوزيتيف ما عرفناش ln ديما بوزيتيف بس كنتي قلتي لنا صافي الضمن عرفت البال لا x داكشي اللي فوسطها ديما بوزيتيف ولكن الا قلت لك ln ديال او بويسونس موان 3 هي شحال يعني هي موان 3 ln بلاتي باش نشرح لك هذا دابا ln ديال موان 3 بيس موان 3 بالطبع بقى لنا ln دو او هي شحال هذا هو واحد هي موان 3 هذا بوزيتيف ولا نيجاتيف دونك ممكن تكون نيجاتيف ولا لا تفهمنا اش قلتي يا خلود الوغ لو سين دافرم سلوي دو ln فوالا x plus 3 عندنا ان برودوي حيدنا علينا هذا حيدنا عندنا بهذه الجمله الوغ لو سين دو اف لي اكس دو اف بريم
de f' de x et celui de ln plus 3 de lnx plus 3 وقلنا هذه الا بغينا الطابلو السين ديالها اش تنديرو نحلوا المعادله تعطينا اكس كتساوي او بيسونس موان 3 sur 2 اييه بغينا نديرو 2 lnx plus 3 égale à 0 équivalent شوف هنا 2 lnx égale moins 3 équivalent lnx moins 3 demi x est égal à e puissance voilà x égale e puissance moins 3 sur 2 وغنجيو ندير ça على الطابلو السين ها هو طابلو السين ديال moins plus f' de x plus l'infini جوج شرطات عافاكم عاملين نساوهم e puissance f' de x f e puissance moins 3 demi f وتنجي تندير 0 هنا صافي اصبر بلس اليمين لا والله لا صبري كلشي ماشي عييت راه فهمتك تتبرز تلقاش موا بغيت قلنا ديكروسونت وهنايا كروسونت من 0 هنا بلس لانفيني مازال ما حسبناش لا ليميت خصنا دابا نحسبوا لا ليميت كون اكس طون فيغ تعطي 0 بلس مازال ما حسبناش هنا اف دو 0 لا هنا اف دو 0 هنا اف دو 0 هنا اف دو 0 ماشي كاع غير الليميت اف دو 0 ايكال 0 تفهمنا اجي راه الي ديفيني هادي بعدا راه اصلا الي ديفيني 0 غير اف بريمي ماشي ديفيني 0 تفهمنا ان شاء الله نجي هادشي بغينا نديرو علاش ما بطيش لا حيت كاين اف دو 0 كاين اف دو 0 عرفتي علاش ما حد عطانا جوج سمون انت جا ندير اش بغيت ما حضرتش بهم لا لا خويا حتى كي دازت السيمانه اصلا حتى كي دازت هو البارح بغينا ندخلوا في شي لعيبات مهمين يلا شوف عطاكم شوفوا شنو هي هادي f ديال e puissance moins 3 demi هي اش بتساوي هي e puissance moins 3 sur 2 le tout au carré اييه شوف لك حيدر سن ln ديال e puissance moins 3 sur 2 بلس 1 plus 1 اللي هي e puissance moins 3 ياك بتعطينا moins 3 sur 2 plus 1 اللي هي شحال moins 3 sur 2 هي moins 1 fois moins 1 sur 2 moins 1 sur 2 moins e puissance moins 3 sur 2 sur le tout sur 2 اييه دونك هي moins 1 sur 2 e puissance moins 3 ماشي moins 3 sur 2 هي puissance صافي هي هذيك اللي قلتي صافي بتعطينا هي moins 1 sur 2 مزيان بركه عفاكم غادي تقادوا ليكزارسيس 4 بزاف ديال الحوايج يلا اف دو اكس ايغال عفاكم اف دو اكس ايغال في ليكزارسيس 4 اش عطاونا هي 2 sur x plus 1 sur 2 ياك plus 3 ln x فينا سميتك الله يرضيك بركه x au carré على x ياك لا كيسيون الاولانيه بوتيت ا قال لك فيريفيي كو f de x تساوي 2 sur x plus 1 sur 2 plus 3 ln de x sur x moins x ياك اش بغيتي راه ما تندير والو راه بنجي نشد هنا بنفرق غير الكسر بان لي هنا الكسر مفروق بنفرقوا تعطينا هي 2 sur x plus 1 sur 2 نبدا من هاد f de x plus 3 نبدا بهادشي اللي عطاوني sur x فرق الكسر هي 2 sur x plus 1 sur 2 ياك plus 3 ln x شوف انتبه sur x moins x au carré sur x صافي اللي هي عطينا 2 sur x plus 1 sur 2 plus 3 ln x يصبر يعافاك واحد شويه وشوفي معايا واش بتعطينا هي 2 sur x plus 3 ln x sur x moins x plus 1 sur 2 هاد بحال هكا تحطوهم على نص نقطه والو ما تديروا والو صافي لا كيسيون بوتي بي قال لك مورا كالكولي لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اف دو اكس في نظركم نتوما كون كنا بغينا نخدموا بهاد اف دو اكس كان غادي يعاونونا نبدلوا لا فورم ديال الكتابه لا دونك الا بغيت نحسب لا ليميت ديال اف دو اكس غنخدم بعد اف دو اكس الاخرانيه ونفترضوا ما عرفتش نقادها نخدم بها انايا في التمرين صافي ليميت اكس طون فيغ بلس لانفيني يمكنش ما تعرفش تقادها اسيدي نفترضوا ما عرفتيش تلفتي كاع ما دخلتي 2 sur x بلاتي plus 3 ln x sur x هادشي ما قلتناش لاسباس égal قلنا ليميت كون x tend vers plus l'infini 2 sur x plus 3 ln x sur x ياك moins x plus 1 sur 2 تنجي نعوض هذا 0 الا كان x tend vers l'infini 3 fois 0 حتى هي moins l'infini plus 1 sur 2 0 0 مشاو في حالهم moins l'infini plus 1 sur 2 هي
moins l'infini. Car la limite h, car limite, quand x tend vers, شوف هنا ln x, شوف هنا انتبه معايا. شوف هنا واخا يبقى معايا لا تنسى هذا صافي. انا قربت والله ما تنتفاهم معاك وحق الله 3 على اكس على اكس زيرو. لا ln دو x على x صغير. حاول شوف صافي. 3 موان 6. يلا بيبقى لنا قال لك puis montrer que la droite delta d'équation y est égale à moins x plus 1 sur 2 est une asymptote oblique à CF au voisinage de plus infini. طول بالك دائما ملي تيعطيوك ليكواسيون ديال لاسامبتوت اوبليك هما قال لك مونطري كو هذه اسامبتوت ما تمشيش ندير 3 ليميت. فهمنا؟ تنحسب ليميت اخرى زايده على هذه تجد اف دو اكس موان دي ايغريك. دونك ليميت شوف x tend vers plus l'infini f de x moins y égale limite x tend vers plus l'infini ديال h 2 sur x plus 3 ln x. داكشي فاش عاونونا هما قرنا الجوع راه كاع هكاك موان اكس صافي. بلس 1 sur 2 moins y غنخليها بحال هكا. y قلنا هي اش هي هادي نيت بغيت نمشي هادي مع y حيت هي نفسها صافي. دونك بغات عطينا هي لا ليميت x tend vers plus l'infini. كتباتي دايزه في ديزا غير انا ما تنبغيش نديرها لكم نتوما. شنو هي درت غير y مشات مع واحد ليطاب زعما صافي. لا ماشي اطابيه راه بحال هي انا هاي تيك نكمل هذا ويتيك نكمل هذا دغيا قبل نسالي. شحال بغات عطينا هذا 0 بلس 0 اللي هي 0 طول بال. دونك شحال من ليميت حسبنا 2 ليميت. لا ليميت الاولانيه ديال اف دو اكس عطاتنا لانفيني و اف دو اكس موان y عطاتنا 0. دونك اش اون طوم بجوج صافي صافي ما نطلقش اف دو اكس هي صافي سهله اي limite quand x tend vers plus l'infini f de x moins x plus 1 sur 2 égale à 0. Donc elle dit c'est une asymptote oblique directement. فاهمين؟ Alors la droite alors la droite delta d'équation y égale moins x plus 1 sur 2 مالا est une ما درتش انا هادي. asymptote اش درتي ندير انا oblique. درت الوغ سي اف كاين اسامبتوت اوبلي. لا alors la droite d'équation admet une asymptote oblique درتي نتايا صافي تقولوش لي حناك est une asymptote oblique à CF كيضرر chez le français درها هكا خويا. au voisinage de plus l'infini. ديرها انت. دير وجرب شتكشي لا ما يتي صافي قولي بسلامه سير قيس. بلا ودو علاش لا هو بيرجع ما لينا. تودانيش انا بغيت الرجع ما بغيتش نرجع مع راسي لا رجع تقرا سالينا صاحبي منيت لا قلنا الا بغينا الانترسيكسيون ديال سي اف واحد ا droite d'équation y خصنا نحلوا l'équation f de x égale à y équivalent f de x égale moins x ياك plus 1 sur 2 اللي هي f de x moins y بحال égale à 0. f de x هي شحال هي 2 sur x ياك plus 3 ln x sur x moins x plus 1 sur 2 égale moins x plus 1 sur 2. هادو راه نقدر نحيدهم الا كانوا بحال يمشي هذا مع هذا وهذا مع هذا صافي بيبقى هنا 0. بعد عطينا 2 sur x كلشي عندنا plus 3 ln x égale à 0 حيت هنا بقى 0. 0 fois x هي شحال هي 0 دونك 2 plus 3 ln x égale à 0. وبنتي 2 الجهه الاخرى بعد عطينا 3 ln x égale moins 2 donc égale moins 2 sur 3 équivalent x égale à e puissance moins 2 sur 3. Donc هذا هو البوان d'intersection هو le point d'abscisse e puissance moins 2 sur 3. Alors CF et delta se coupe ou la CF coupe delta بحال se coupe زعما تيتلاقاو. انا درت الوغ لو بوين دانترسيكسيون دو سي اف دون لا et le point d'abscisse e puissance moins 2 sur 3. دون لا droite دلتا خصني بوين ماشي مشكل se coupe en point d'abscisse ou au point d'abscisse هو كان افضل بالنسبه مش مشكل au point d'abscisse حيت ما غاديش يحكروا معكم على الفرنسي e puissance moins 2 sur 3. ما عليك ولا ماشي التعاون في المنطقه. لا شوف هي تكتب داكشي اللي خصو يتكتب اللي مهم يتكتب سينو
ما تهيقش ما ديرش تخربيق. La question 3 je قال لك étudier la position relative ديال CF à la droite delta. هو نورمالمون خصنا نديرو f de x moins y égale ونحسبها بغا تعطينا هي شحال. ديجا حسبناها هي 2 plus 3 ln de x sur x. 2 plus 3 ln x sur x. ياك بغينا لو سين ديالها في الحقيقه. صح خرجت لنا هي لا هذيك ايكال زيرو في امتداد سوا زيرو. هذيك حلينا معادله هنا راه حلينا معادله هنا راه حسبتها شحال تتسوى. كاين فرق صافي. بغينا لو سين ديال اف دو اكس موان ايغريك اون ا كيل كو سوا اكس ابارتيان زيرو بلس لانفيني. ما درتهاش عرفت حيت كتداكشي داكشي مقبول. دابا تنصح لك تصحيح اللي خص نورمالمون يتكتب داكشي درتيه صحيح. دونك لو سين 2 f de x moins y est celui de 2x plus 2 plus 3 ln x. وهذا راه ديجا حلينا المعادله وغنجي ندير هكا صافي. وغنجي ندير بحال هكا x 0 plus l'infini مزيان f de x moins y وتعطينا هي e puissance moins 2 sur 3 ولو سين. شتي علاش درنا هاد الجمله باش كون عندنا الحق نخدمو بهذاك لو سين. وهنا بوزيسيون غادي معايا بدر relative de CF delta de CF et delta. هنا كاين بوين دانترسيكسيون ديال هذا هو البوين دانترسيكسيون ديال CF لاكس لا droite y. وهنا غنديرو CF مالو او دوسو دو دلتا. هنا CF او دوسو دو دلتا. وحنا جاوبنا على ليكزارسيس 4 صافي. هذا ليكزارسيس 4.